Bonjour à vous. بالنسبة للشباب اللي متبعين معايا لي سيونس دو سوتيان en thermodynamique S1 MIP MIPC SMPC SMAI etc. في لا سيونس اللي قبل كنت عطيتكم واحد الدوفوار كنا خدمنا لي بارتي ديال الكور وكيلك اكزومبل. عطيتكم هذا الدوفوار هذا على الفارياسيون دو فوليوم. دونك اشنو كيقول ليكزيرسيس؟ L'exercice est là. Où est l'exercice? Exercice 4. Donner une approximation pardon, de la variation de volume d'un cylindre de rayon R égale à 10 cm et d'auteur H, 50 cm, quand R augmente de 1 cm et H diminue de 2 cm. عطانا واحد السيلندر لو ريون ديالها والH ديالها قال لك R كيتزاد و H كينقص diminue. C'est bon, كتوقع له كينقص. قال لك calcul exact bien sûr de la variation delta V ou calcul approché à partir de la différentielle. هادشي كله راه هضرنا عليه دوينا عليه في la séance précédente du cours direct sur la plateforme Google Meet. C'est bon. Donc هذا هو l'énoncé de l'exercice راه déjà عندكم. غنشوفوا دابا la correction. Donc voilà la correction. Donc, عطانا واحد cylindre. Voilà votre cylindre. Donc, cylindre هي واحد أسطوانة عربية. Donc, ها cylindre ديالنا. Donc, le rayon ديالها par exemple نسميه R1, le rayon initial, و l'auteur ديالها هو H1. هذا هو l'auteur ديالها. هذه هي السيلندر ديالها. اشنو كيوقع لها؟ دونك كيوقع لها واحد لا فارياسيون R1 كيتزاد كيوقع له الزياده اوغمونت بواحد لا كونتيتي ديال 1 سنتيمتر و اش كينقص. دونك سي بون لو ريون ديالنا غيتزاد غيولي هو R2 سي بون و لوطور ديالنا كينقص. دونك هادشي اللي قال لنا باغي نستخدمو دوك لي زوتي ماتيماتيك اللي دوينا عليهم. دونك سي بون هذا هو لوطور H2. دونك سي بون هادشي اللي قال لنا في لينونسي. لو فوليوم ديال السيلندر شنو كتعرفوا V1 لو فوليوم ديال السيلندر الاولى الفوليوم دائما هو P فوا لو ريون فوا H و V2 الفوليوم حجم ديال الاسطوانه بصفه عامه راه هو عاوتاني هنا P فوا R2 او كاري فوا H فوا H2. توجور الحجم ديال الاسطوانه بصفه عامه اي حجم ديال اي اسطوانه بصفه عامه كيساوي هو P فوا لوريون ديال لا باز ديال الشعاع ديال القاعده او كاري فوا اش. هذا هو لا سيرفاس ديال بحال غتكون لا سيرفاس ديال الديسك وكتضربها في اش الارتفاع. سي بون هذا هو الفوليوم اللي عندنا. دونك اشنو قال لنا؟ ديجا عطانا في ليكزيرسيس قال لنا بلي R1 ايكال 10 سنتيمتر. سي بون اي H1 ايكال كوا؟ H1 ايكال 50 سنتيمتر. Donc V1, le volume V1 de la cylindre, le volume de la cylindre, c'est bon. V1 égale à P fois R1 au carré fois H1, qui est égal à P fois 10 cm, c'est bon, au carré, fois 50 cm. Le volume, maintenant, centimètre cube. سنتيمتر كوب لان هذا بالسنتيمتر وهذا بالسنتيمتر سنتيمتر او كاري بوا سنتيمتر كوب. دونك هذا هو الفوليوم في 1. الا بغيت نحسب في 2 في 2 بعد لو غيون ار 2 شنو وقع له من لهنايا لهنايا؟ اشنو وقع لنا؟ من هنا لهنايا لو غيون ار 1 زاد اون سنتيمتر. سي بون و اش 1 اشنو وقع له؟ نقص منه 2 سنتيمتر. بما معنى غتقول باللي ار 2 راه هو ار 1 بلس 1 اي اش 2 égal à quoi H2 égale à quoi? Égale à H1 moins 2. Diminue, يعني كينقص ب 2 سنتيمتر. Donc c'est bon. هذا الفوليوم V2 اللي باغي نحسب دابا انا لو فوليوم V2 égal à P فوا لو ريون R2 ما هو الا R1
plus 1 au carré. علاش؟ لأنه تزاد سنتيمتر augmente بلا quantité 1 cm تزاد و H2 ما هو إلا H1 moins 2 cm qui est égal à P fois R1 10 cm plus 1 au carré fois 50 moins 2 qui est égal, c'est bon, V2 égale donc le volume bien sûr le volume راه زاد. دونك فاش كندوي على دلتا في يعني لا فارياسيون ديال الفوليوم من هنا لهنا دلتا في راه هو في فينال اللي هو في 2 موان في 1 كما كنتو كتعملوا دلتا اكس. سي بون، نتمنى يكون هادشي واضح. هاد الكالكول اللي هو ديريكت، هاد لابروكسيماسيون اللي درنا هذا. Donc, j'ai calculé V2 et V1. Donc, delta V, la variation du volume, ou V final moins V initial, qui est égal à V2 moins V1. تعمل l'application numérique غتلقى هاد لا فالور هادي. هذا هو الفارياسيون ديال الفوليوم. هذا كالكول اكزاكت. اكزاكت. سي بون. دابا الا بغينا نجيو نستعملوا الكالكول ديفيرونسيال ديالنا. ديجا شنو قلت لكم بعدا الفوليوم ديال اي سيلندر بصفه عامه، لو فوليوم ديال اي سيلندر هو بي فوا ار او كاري فوا اش. راه ما هو الا فونكسيون دو فاريابل. اشنو هما لي فاريابل ديالها؟ هنايا لي فاريابل ديال الفونكسيون ديالي هما هادو لي فاريابل ديالي. جو vais changer de couleur. Donc, fonction de R, elle dépend du rayon, la variation, ou elle dépend de H. Donc, V de R et H. Donc, هذه fonction كما اشنو قلنا على F, elle dépend de X et Y. La variation ديالها différentielle ديالها df هي la dérivée partielle de F par rapport à X, bien sûr à Y constant, fois dx, plus la dérivée partielle de F par rapport à Y à X constant fois d de Y. C'est la même chose. V, c'est une fonction de R et H. Elle dépend de H. Donc, la variation, la différentielle de V égale à la dérivée partielle de V. Je suis qu'elle a F fait le ou V. Ou X fait le ou R. Ou Y ou H. Par analogie. Par rapport à R, bien sûr, l'autre H sera constant fois D de R. Plus la dérivée partielle de V, pardon, la dérivée partielle de V par rapport à la variable l'autre, H ou Y, par rapport à R constant fois DH. C'est comme ça اللي عملنا هذا الشيء هذا. X عوضتها ب R و Y عوضتها ب H ولا فونكسيون F ديالي راه ما هي إلا الفوليوم. سي بون، هادشي اللي غنعمل. نجي لهنايا بعدا وكما قلت لكم راه الدوفوار الاخر راه كان كيلعب دور كبير. قلت لكم بلي في ايغال اكوا ايغال ا بي فوا ار او كاري فوا اش. الا قلت لك اعطيني لا ديريفي بارسيال دو في بارابور ا كوا بارابور ا ار ا اش كونستون، راه هي لا ديريفي بارابور ا ار دو كوا دو بي فوا ار او كاري فوا اش و اش راه كونستون. اش P ou H راه كونستون تخرج على برا. لا ديريفي ديال R au carré par rapport à R كنعمل لا ديريفي par rapport à R هي 2R. Donc il est égal à 2pi fois R fois H. C'est bon. Donc هذه هي لا ديريفي بارسيال ديالي. دابا إلا باغي لا ديريفي بارسيال، la dérivée partielle de V par rapport à H à R constant. Il y a la dérivée par rapport à H de pi R au carré fois H à R égale à une constante. PR au carré تخرج على برا. الديريفي ديال H هي واحد، donc égale à PR au carré. سي بون. دابا نرجع للديفيرونسيال ديالي، اللي عندي هنايا. هاد الديريفي بارسيال راه عملت لها الكالكول وهذه راه عملت لها الكالكول، يكفي انني نعوض بهم. شنو غادي نعمل؟ غادي نكتب الديفيرونسيال ديالي. شنو قلت على الديفيرونسيال؟ دي في قلت عليها هي لا ديريفي دو في بارابور ا ار ا اش كونستون فوا دي ار بلس لا ديريفي بارسيال دو في بارابور ا اش ا ار كونستون فوا دي اش كي تيكال. شنو هاد لا ديريفي بارسيال لقينا فيها هي دو بي ار اش بيان سور دو بي ار اش فوا دي ار بلس شنو لقينا في هاد لا ديريفي هادي؟ لقينا فيها هي بي فوا ار او كاري فوا دي اش. دونك هذا هو الدي في. سي بون.
إلا بغيت أنا الفوليوم أشنو غنعمل؟ إلا بغيت الفوليوم ديالي أنا أشنو عندي بعدا؟ بحال غتقول دونك إلا بغيت الفوليوم ديالي إلا بغيت ندخل بدلتا هنا ممكن ندخل بدلتا عادي ندوز من دي إغ لدلتا نقول بلي دلتا في بحال الانتيغرال دلتا في إيكال أ دو بي فوا إغ فوا أش سي بون دو بي إغ فوا أش ولكن هاد إغ و أش هما لي إغ إنيسيال إغ أن و أش أن فوا دلتا إغ بلس بي إغ أن أو كاري فوا دلتا أش دونك افيك دلتا اغ شنو هي دلتا اغ بعدا تبع معايا هنا الله يرضي عليك دلتا اغ راه تزادت راه اوغمونطاسيون هي اغ 2 موان اغ 1 كي تيغال اغ 2 موان اغ 1 سي بون كي تيغال كوا ايغال 1 سنتيمتر زادت دلتا اش راه نقصات اللي هي اش 2 موان اش 1 كي تيغال موان 2 سنتيمتر غنجي غنعوضها هي 2 بي سي بون R1 هو 10 cm, H1 égale 50 cm, la variation delta R هي 1 cm, plus P fois R1 اللي هي اللي كنعوضها دلتا H هي موان 2 ولا عملت هذا الكالكول هذا غنلقاها بريسك هاد لا فالور هادي كاين واحد الفرق بين الاولى والثانيه سي بون اولا ممكن هاد دي في اللي كنتي فيها هنايا هاد دي في هادي عندك دي في ايكال لقيتي دي في ايكال ا 2 بي ار فوا اش دي ار بلس بي ار او كاري دي اش ممكن تكتب في 2 موان في 1 بحال عملت لانتيغرال هنايا من في 1 في 2 وعملت لانتيغرال هنايا عاوتاني اللي هي لانتيغرال على دي ار يعني 2 بي فوا اش لانتيغرال على دي ار دو ار 1 حتى ار 2 دي ار بلس بي ار او كاري لانتيغرال على دي اش و اش كتفاري من اش 1 حتى لاش 2 من اش فينال حتى لاش انيسيال اللي هي 2 بي اش 1 بيان سور غتكون اش 1 اش انيسيال فوا ار 2 موان ار 1 بلس بي ار 1 او كاري اش 2 موان اش 1 وراه هذه اللي قلت لكم هي دلتا اش وهذه هي دلتا ار الا فارياسيون فاش كندوي لكم على لا فارياسيون واش زادت واش نقصات ار فينال موان ار انيسيال سي بون هذا هو ليكزيرسيس دونك في هذا ليكزيرسيس هذا اللي ما تبعش معنا الله يرضي عليكم راه كنا عملنا دي سيونس على لي ديريفي بارسيال في لو كور و لي زيكزيرسيس دابليكاسيون هادو عندي سيلندر هنايا شنو كيوقع لها اوغمونطاسيون دو ريون و ديمينيسيون ديال لوتور باغي نحسب لا فارياسيون ديال الفوليوم وحجم ديال الاسطوانه هو راه عندكم هنايا سي بون بالنسبه للشباب اللي مازال ما متبع كاين لو كور ديال لا ميكانيك دو بوان بالنسبه للشباب ديال بروميير اني كاين لو كور ديال الميكانيك دو بوان افيك لو بروف حمزه يشو سونتر دو فورماسيون بين ساينس كاين لي مات لي ماتيماتيك l'algèbre l'analyse etc avec le prof Omar et il y a des cours pour les BCG en chimie et biologie avec le prof Atman. Bon courage.